بخير. تتذكروا لما حكيتكم على موضوع حادث السيارة المرسيدس؟ تمام، ها هي. شوفوا، لما فات فيها الحادث السيارة، تمام، الحمد لله، لا السيارة طبعا رجعت شبه وكالة، okay. لما السيارة فات فيها حادث، okay، ما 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 ان شاء الله. شايفين هذا الدركسيون، البالون هذا، هلا حورجيكم اياه. كلياته وكالة، تغير وكالة جديد، okay، ومبخوخ طبعا اسود. وغير هيك البلور اذا ملاحظين كمان جديد، كلياته وكالة، تغير وكالة جديد، okay، ومبخوخ طبعا اسود. وغير هيك البلور اذا ملاحظين كمان جديد وكالة. تعالوا اورجيكم بعض الاشياء، تعالوا شوفوا شوفوا شوفوا. هذا الطبون كان كله رايح، okay، هي لسه نركب لها قطعة بكرة مع بخ طبون كامل الاسود. شايفين الاثار الحادث، okay. وهذا كمان الضوء جديد، هذا كمان الضوء جديد، شايفين؟ يعني كان في هون، هون ما في اثار، هون الضربة اجت، شايفين هون الضربة. هلا بقول لكم موضوع الحادث كيف صار، okay. تعالوا شوفوا، تعالوا شوفوا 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 شوفوا، شايفين؟ هذا القديم، هذا القديم يا جماعة الخير. وشوفوا البالون كيف طلع من هون، يا ساتر، بسم الله يا جماعة الخير، السرعة، انتبهوا للسرعة. والبالون لما بيطلع الوجه ممكن يعمل جلطة دماغية، جلطة دماغية، ما تعرف تحكي. هي اثارات أضوية السيارة من قدام من تحت، شايفين؟ فعلى العموم هذا البالون طلع من الدركسيون، شايفين؟ يعني الموضوع ماشي سهل ابدا ابدا ابدا. فعن جد الصراحة كمان يعني كثير انقهرت لما فات في حادث. شوفوا، تعالوا شوفوا، هنا البلور جديد، شوف البلور وكالة طبعا. هذا كيف انكسر البلور؟ البلور انكسر لما، لا القديمة، بس فات فيها حادث. لا خير. اي والله. وين؟ على طريق تكية. لا. اي والله. خير وين؟ ما بس مش الحال، صلحناها، رجعت مية مية هلا. من هون. فيها حادث؟ لا والله قرايبيني. الحمد لله على السلامة. فات دعس كلب ماشي 160، دعس كلب اجى هون. والبلور شايف كانه كلهم. okay تعالوا احكي لكم سيرة الحادث يا جماعة الخير. ترى قرايبيني كانوا بالسيارة، تمام، وماشيين تقريبا يعني مسرعين مشان يلحقوا الافطار، ماشيين تقريبا شي 160، كانوا على طريق بلودان او طريق مضايا يعني، فكانوا ماشيين 100 وبين 160 180 ومستعجلين بدهم يلحقوا بس الفطور، عرفتوا؟ فباثناء يعني باثناء السرعه هي وكذا وهيك، فطلع فجاه كلب بوشهم. لما طلع هذا الكلب يعني خبطوا الكلب وصار اللي صار. بتعرف يعني ما شاء الله هي السيارات حساسه، فدغري بتطلع عندكم البوالين. فمن من كميه السرعه وخبطة الكلب، فشو انه عن جد السرعه مو هينه ابدا ابدا. فمثل ما قلت لكم حتى هذا يعني ما لقيناه بنفس اللون هذا، شايفين هذا كان لون السيارة الأساسية، okay، يعني هذا كان لون السيارة او اللون هذول البلاستيكات، كان هذا اللون البني، تمام، بس ما لقينا منه فركبناه من هذا اللهم صل على النبي، من هذا اللون. يعني اذا بتشوفوا ورا لون وهذا لون، شايفين هيك لونين مختلفين. فالحمد لله على كل حال. وهلا هي عندي القطعة البلاستيكية هون بالطبون، بدي احاول اركبها انا كمان شوي شوي. okay اذا ملاحظين الطبون مبخوخ اسود، يعني هذا كله وكالة طبعا، هذا كله رجع انشرى وكالة. ومثل ما قلت لكم هذا الايرباج اللي هون هو يلي كسر البلور القداماني، فهذا اللي كسر البلور القداماني لما طلع الايرباج فشعر، عرفتوا؟ وعاد الحمد لله على كل حال. فشو كان بدي اعمل انا؟ okay هي قطعة البلاستيك بدي احاول اركبها هلا شوي شوي هون، لانه هي حساسه كمان، لانه إلها اسنان وهيك، يعني اذا انطق شيء سم بالغلط بتصير هي كلياتها بدها شراء من اول جديد، عرفتوا كيف؟ وهكذا الامر. شوفوا حتى الدركسيون، يعني حتى الدركسيون شبه جديد، يعني شبه وكالة. يعني مبين معكم من الزرار صح؟ من الزرار ببين معكم، شايفين؟ من الزرار ببين معكم انه هو شبه وكالة هذا الدركسيون. بس الاسنان تكسروا، يعطيكم العافية مثل ما قلت لكم. فبصير شو بدنا؟ وحدة جديدة وكالة كمان. ها بسم الله. اوبا صعبة ما سهلة، بس هون يلا منيح ثبت الكاميرا هيك عشان نشوف كمان. هون شايفين هيك، بسم الله. في شي هون عصيان ما عم بفهم هو شو. ممكن هي. طيب okay، هي ما لها مخرج يا ترى هون. بس اهم شي الاسنان okay، الاسنان okay. طيب شوفوا كيف هلا بدي اركبها، يعني بدي اركبها. شوفوا كيف هلا بدي اركبها، يعني بدي اركبها. لك هون، هون انا هذا بس اللي مجنني هون، هذا الطرف. شو العصيان ما عم بعرف والله، شو العصيان ما عم بعرف. هذا الطرف، يعني هذا الطرف كثير جنني انا. خايفك مسكه بس وينطق شي والله. اوف حسيت اني شوبت. بسم الله. يا ساتر. ايه ضيقة ضيقة، في عندي شرايط هون طالعة شوي لازم فوتهم. هذا الشريط هذا شايفين لما اتحرك هذا الشريط، هذا اللي زعجني. كثير نافش لبرا هذا الشريط. اوف، بتعرفوا شو؟ ان شاء الله عمرها ما تتركب. نحن هيك هيك بكره ناخذها على صناعة التصليح، بس قلت لحالي انه يعني منظرها هيك مو لائق ابدا. ف هن بيركبون. okay، واحذروا شو حبايبي. هلا كمان شايفين هي كرتونة وراي، هي كرتونة وراي، هي كرتونة أحذية، فبدي اوزع أحذية. بدي اشوف العالم يعني اللي طبعا محتاجة أحذية، فبدي اوزع أحذية. شوف كيف، بسم الله. هاي كلها أحذية طبعا، تمام؟ شايفين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذول توزيع أحذية. في كمان هذول أبيض وأسود، شي مشكل، شي منوع، شي وشي وشي. نشوف هذول. هي خفافة قياس 40، شايفين؟ خفافة قياس 40 كمان، سوين. okay، وين علبتها هي؟ تعالوا نشوف كمان هذول. هذا كمان بوت او حذاء يعني، عرفتوا كيف؟ تعالوا نشوف هذا كمان نفس النوعية بس يعني اللون ازرق، شايفين؟ وهذا شايفين هذا الحزام احلى، حلو هذا تقولوا لي قياس 40 طبعا. فنيال صاحب النصيب. بس هدول هن تقريبا شي 6 7 علب هيك شي. شايفين هاي القطعة اللي كانت نازلة، لقيت مكانها وثبتها، تمام؟ هاي اللي كانت مدندلة، فلقيت مكانها وثبتها. ف رجعت حطيت هيك دابي من دابة، الله وكيل، رجعت حطيت دابي من دابة لحتى عن جد ركبها خلاص. يعني آخر محاولة، يا بتركب يا ما بتركب، يا بتركب. والله اني شوبت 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 بشكل مو طبيعي والله. ها يعني أنا المفروض لازم تركب معي أنا، يعني هيك المفروض يفرض يعني. عشان اخلص منه يعني. انا ايدي صارت هون توجعني على قد ما عم ارفع ايدي. okay من هون نزلت. انا شي بيهلكني، ليش اعذب حالي فيه؟ بس يا اخي ما بعرف، انا هيك مشكلتي، اذا خلاص في شي حطيته براسي لازم اسويه، وانا هي حطيته براسي. الله ركبتك، ركبتك غصب عنك، وحطيتك ببالي وحطيتك براسي خلاص. ونزلت. تعالوا شوفوا كيف، شايفين كيف كانت قبل وكيف كانت، كيف صارت بعد. هلا هيك المراية بعدلها. طيب خليني اعدل المراية. okay ها خلاص تركبت وتعدلت. قلت لكم انا شيء اذا حطيته براسي فاحطه براسي يعني. ها مية مية ثبتت خلاص. نفسه هذا مو كيلو، ها هذا بس لها اسكالوب صح؟ هذا الاسكالوب ما بيشتغل عندي، هذا الشاورما بس للشاورما. بدي للشيش انا او للاسكالوب يعني، بس مو متبل. يا شيش يا اسكالوب. اسكالوب. حماد قديش اسكالوب؟ كيلو. كيلو قطع لي اياه الاسكالوب. شوفوا ما شاء الله، هي فاهيتا صح؟ هي فاهيتا بيجي معاها درة وفطر وفليفلة ودرة وفليفلة ملونة، ملونة و soya sauce وبشوية بهارات يعني. وهي شيشة متبلة كمان. وهي شاورما صح؟ وهي شو هاي؟ هي مكسيكي. هي مكسيكي؟ هي السودا كمان جاهزة. في مجال بس نشوفها؟ شوفوا جاهزة، شايفين منظفة، بس مشكلتها بتروح على الطبخ بس خالصة. هي علب المايونيز. ايوه بالضبط. ما شاء الله.